يا الله، السلام عليكم ورحمة الله. مثل ما تعرفون طلقنا حملة صلوات أسرار الله سبحانه وتعالى وأهل البيت صلوات الله عليهم. صلوات اليوم اللهم صل على محمد وآل محمد 987 مرة نهدي ثوابها السيدة فاطمة الزهراء. كل من يسوي وياي صلوات يكتب تم بالتعليقات، وأهم شيء تحفظون هاي الأرقام، لأن هاي أسرار راح تشوفون من عندها العجب بإذن الله تعالى. فاللي ما عنده مكان يكتب الرقم بالتعليق عمود لا ينسى. كل من يسوي وياي اليوم الصلوات يكتب تم بالتعليقات. السلام عليكم ورحمة الله.